السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناة سوق العقارات اسكندرية شاطئ النخيل. بنقدم لحضراتكم النهاردة عرض جديد، شقة مميزة جدا في طابق مميز، مساحة 130 متر، على بعد خطوات من البحر، بجوار فندق دار الدفاع الجوي والخدمات العامة داخل القرية. شفنا مع بعض واجهة العمارة، ما شاء الله واجهة ممتازة جدا. وعندي هنا موجود ده المدخل، بوابة عندنا واسانسير وحارس خاص للعقار. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ مع بعض العرض. على شمالنا هنا شقة الجار، وعلى يميننا هنا شقتنا اللي فيها العرض. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله تبارك الله، ربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. اول حاجة بتقابلني هنا عندي reception كبير ما شاء الله، متقسم عندي تقسيم قطعتين، متشطب كويس جدا، تشطيب gypsum board وديكورات مميزة. على شمالنا هنا موجود عندي عداد الكهرباء اللي خاص بالوحدة بتاعتنا. قصادنا هنا موجود عندي مطبخ امريكاني، المطبخ عندي هنا من الداخل. وعلى يميننا طرق التوزيع بتدخلني على غرف النوم والحمام. على شمالنا هنا موجود عندي أول غرفة نوم. كبيرة وممتازة ما شاء الله. جنب منها موجودة عندي الغرفة التانية. وجنب منها موجودة عندي هنا الحمام. نطلع مع بعض عندي هنا للبلكونة ونشوف رؤية الشارع. تراس رعوة كبير وممتاز جدا ما شاء الله، وإطلالة ممتازة عندي هنا على الشارع، عرض 12 متر. على نهاية الشارع ده موجود عندنا البحر. شقتنا تبعد عن البحر ب5 دقايق مشي تقريبا. رؤية الريسبشن عندنا هنا من زاوية تانية. وبكده العرض بتاعنا يكون قد اكتمل، ونتكلم مع بعض على تفاصيل وحدتنا بالكامل. بسم الله الرحمن الرحيم. عرضنا النهاردة من قناة سوق العقارات في اسكندرية شاطئ النخيل، شقة مميزة جدا في الطابق التاني علوي، تاني طابق بعد الأرضي. العمارة عبارة عن 5 طوابق، موجود عندي أسانسير وحارس خاص للعقار، وشقتنا مسجلة في جمعية 6 أكتوبر التعاونية للبناء والإسكان والتعمير، وكاملة الإعدادات، كهرباء مميزة، احنا عارفين بنستلم آخر فواتير بتاريخ اليوم. المساحة الإجمالية للشقة 130 متر، السعر 490 ألف جنيه كاش، والسعر قابل للتفاوض. ما شاء الله عرضنا كويس ومميز جدا جدا، وربنا يا رب يكرم ويبارك لصاحب النصيب. نشوفكم إن شاء الله على خير في شقة جديدة وعرض جديد وعقار جديد مع قناة سوق العقارات في اسكندرية شاطئ النخيل.